ترحبت شان هاشان ترحبت بهل الوفا والجمايل ترحبت تبقى على مر. والله نقول له ألف ألف مبروك، والله يسعد إن شاء الله ويقدم على حياة سعيدة مليئة بالفرح والسعادة والنجاح بإذن الله. ألف مبروك. أول حاجة بتقوى الله عز وجل والسلوك على طاعته سبحانه. يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بهل الوفا والجمايل ترحيبة